هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية وقصر الأبواب. مدينة تل أبيب هي مغتصبة قامت على أنقاض ضواحي وأحياء يافا التي هجر الصهاينة المحتلون أهلها، مرتكبين أقبح عمليات التطهير العرقي والتهجير والتدمير الممنهج. ومن هذه الأحياء المدمرة حي المنشية، وسكنت دنايطة، وسكنت عراينة، وسكنت حماد. وهناك عدد من المناطق والقرى التي امتدت وتوسعت تل أبيب على أنقاضها، وأزيلت معالمها وحذفت الأسماء عن الخارطة، منها قرية الشيخ مؤنس والتي بنيت على أراضيها جامعة تل أبيب، قرية الجماسين، قرية أبو كبير، قرية تل الريش، قرية صميل أو المسعودية، قرية سلمة، قرية جريشة، قرية سارونا. وهناك الكثير من القرى المهجرة والمدمرة من قضاء يافا محيت عن الخارطة، وأقيمت مكانها العديد من المدن والمغتصبات الصهيونية، منها ساقية، السافرية، العباسية، عرب السوالمة، فجة، كفر رعانة، يازور، الخيرية، بيار عدس، الحرم، سيدنا علي، رنتية، إجليل، بيت دجن المدمرة، خربة إخريشة، كفر سابة المدمرة، عرب أبو كشك. تل أبيب أم تل الربيع؟ لقد شاع استخدام اسم تل الربيع بدلاً عن تل أبيب، وتورط الكثير عن جهل بالقول أن مدينة تل أبيب الصهيونية هي مدينة تل الربيع الفلسطينية، وأن تل أبيب أقيمت على أنقاض مدينة فلسطينية قديمة اسمها تل الربيع، مثل كثير من القرى والمدن الفلسطينية التي هجر أهلها والتي حرفت أسماؤها الأصلية وعبرنت. هل وجدت في فلسطين قرية أو مدينة تسمى بتل الربيع تم إنشاء مدينة صهيونية على أنقاضها تسمى تل أبيب؟ فالمطلع ولو قليلا على النصوص التاريخية يرى جيدا أن هذا التسليم المطمئن ينطوي على خطأ تاريخي، إذ لم تكن هنا في فلسطين قرية أو مدينة فلسطينية قبل عام 1948 تسمى تل الربيع. فمغتصبة تل أبيب تأسست في عام 1909 على ضواحي المدينة التاريخية يافا عروس البحر، التي يقول علماء الآثار إن عمرها يزيد عن 5000 عام. إذن كيف ظهرت تل أبيب؟ في عام 1885 وحتى عام 1906 للميلاد شرع ببناء أحياء للمهاجرين اليهود القادمين لفلسطين داخل حدود مدينة يافا وخارجها، وخاصة حول حي المنشية. في عام 1909 للميلاد بني حي يهودي استيطاني اسمه أحوزات بايت، شكل النواة الأولى لتل أبيب شمال مدينة يافا في منطقة تملكها قبيلة المنطوفي تسمى كرم الجبالي، والتي كانت عبارة عن أراضي بساتين قبل أن يصبح حي المنشية هو المنطقة الفاصلة بينهما. بادر إلى إقامة هذا الحي جماعة من اليهود الصهاينة الذين شكلوا جمعية حملت اسم الجمعية لإنشاء البيوت أحوزات بايت، وكانت الغاية الأساسية لهذه الجمعية هو التحضير لإنشاء المدينة العبرية الأولى في فلسطين لمنحها صبغة مغايرة عن بقية المدن الفلسطينية ولتكون أساساً للمجتمع المدني اليهودي. في العام 1910 للميلاد اتحد حي أحوزات بايت مع أحياء أخرى مثل حيي نحلات بنيامين وغاولا مكونة معا تل أبيب. تسمية تل أبيب بعد نقاش في الحركة الصهيونية ووضع عدة مقترحات لاسم المدينة، تم إعطاء الاسم تل أبيب عام 1910 لمستوطنة أحوزات بايت.
من الأسماء التي اقترحت قبل الاتفاق على اسم تل أبيب: يافو هحدشا بمعنى يافا الجديدة، نافي يافو بمعنى واحة يافا، أفيفا بمعنى ربيعة، يافيفا بمعنى جميلة، عفريا، وهرتسيليا نسبة إلى هرتزل. معنى تل أبيب: تم اختيار اسم تل أبيب نسبة إلى رواية ثيودور هيرتزل الأرض القديمة الجديدة Old New Land، وترجمها ناحوم سوكولوف إلى العبرية باسم تل أبيب، وترجمتها الحرفية للعربية تل الربيع. هذا الاسم المأخوذ أصلاً من سفر حزقيال الذي يقول: فجئت إلى المسبيين عند تل أبيب الساكنين عند نهر خابور، وحيث سكنوا هناك سكنت 7 أيام متحيراً في وسطهم. ونهر الخابور هو اسم لرافدين من روافد نهري دجلة والفرات. اعتبر هذا الاسم جيداً لتبنيه فكرة ادعاء الصهيونية نهضة الوطن اليهودي القديم، حيث أن كلمة أبيب بالعبرية تعني الربيع، ذلك الفصل من السنة الذي يرمز للتجديد والنمو من جديد. وكلمة تل بالعبرية تعني التلة الأثرية التي تم إنشاؤها من قبل الاحتلال البشري فوق حضارات قديمة منذ قرون عديدة، وهذا يفسر إطلاق ثيودور هيرتزل جملة الأرض القديمة الجديدة Old New Land على تل أبيب. Not less wonderful than the Jewish colonies of Palestine are the Jewish cities, of which Tel Aviv, with its more than 100,000 inhabitants. بدأت تل أبيب تتطور كإطار مستقل وتبني أحياء استيطانية جديدة، وتضم بعض الأحياء اليهودية التي كانت تتبع ليافا مثل حي نفيت سيدك وغيره. وقد استشعر سكان يافا العرب والمسلمون الخطر الذي يهدد مدينتهم مبكرا، خاصة في ظل الصراع الذي نشأ على ملكية أرض كرم الجبالي بين قبيلة المنطوفي العربية وجمعية أحوزات بايت، كما استشعر ذلك حاكمها العثماني حسن بيك الذي بنى مسجدا في أقصى الحدود الشمالية لمدينة يافا عام 1916 لوقف تمدد تل أبيب. كان عدد منازل تل أبيب 204 منازل في عام 1914، وقد ظلت ضاحية تابعة لمدينة يافا حتى عام 1934 عندما انفصلت عن بلدية يافا وأصبح لها بلدية مستقلة. وفي ذلك العام كان مجموع بيوتها 800 بيت، وزاد عدد الأحياء السكنية فيها. شهدت تل أبيب في عهد الاحتلال البريطاني تطوراً كبيراً في نموها العمراني بسبب استمرار تزايد عدد سكانها نتيجة تدفق المهاجرين الصهاينة عليها، فقد توسعت مساحة المدينة وانتشر عمرانها وزاد سكانها، ونما عددهم من 1940 نسمة عام 1918 إلى 34,200 نسمة عام 1925، وإلى 80,000 نسمة عام 1933، وإلى 260,000 نسمة عام 1948. ومنذ عام 1948 تضخمت هذه المدينة تدريجياً إلى أن التهمت يافا وحولتها إلى حي هامشي في قلب تل أبيب. نما عدد سكان تل أبيب بسرعة ليزيد عن مدينة يافا التي كان سكانها من العرب في ذلك الوقت. وفي عام 1950 تم دمج أمانتي المدينتين وحولهما الاحتلال إلى مدينة واحدة تحت اسم تل أبيب يافا. بلغ عدد سكان تل أبيب في عام 1983 327,300 نسمة، وفي عام 2005 376,700 نسمة، وحوالي 400,000 نسمة عام 2008، و460,000 نسمة عام 2019. إن مسجد حسن بيك في حي المنشية اليافوي
الذي دمره الاحتلال وابتلعته مدينة تل أبيب، وأصبح في منتصفها واحد من الشواهد العربية والإسلامية الفلسطينية الباقية التي تذكر العالم أجمع بهوية الأرض الفلسطينية التي بنيت عليها هذه المدينة الصهيونية الاحتلالية. شركة السقف الفلسطينية بلدية يافا، يعني أبو عزام قطات المنهل هاي عمرها أكثر من عمر الكيان الإسرائيلي. يلا امشوا معانا عفلسطين عفلسطين، والضرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية وقصر الأبواب.